عزة، هاي صار لخة، هاي منا الباكر اذا وصل لنا السرة. واللي شجتني ذاك اليوم وحدة وجهها متروس حب، صدق كذب، ووراها جتنا مساعدون. ايش صاير؟ استغفر الله، ما اريد احكي. وخو ميسون خليها سكتة، مو اني ما اريد احكي. اويلي، هاي الحفافة ايش قد تقص بالعالم، صدق كذب. طبعا هاي عمي لو تسد حلقها وما تسولف وتقص هالقد كان هسه بسرعة خلصت. صار لها ساعة بهاي المرة ايش قد تسولف، دحف وخلصيني. ايه والله، دوختنا هواي تقلق. ها، هسه بيما تردون ابدي؟ ابدي بيا خالة. خلخالة تخلخل عظامك ولد، شنو هذا كاروكي؟ كاني راح ابدي بعمتك انتي بعدين. ليش المدهورة عوشين، انت صغيرة تقولي لها خالة هي.